السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين ديالنا، نتمنىكم تكونوا مزيانين وفرحانين ونهاركم مبروك ورمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وتصوموه قياما واحتسابا لله رب العالمين. كما كتشوفوا هنا عمران دابا محيحين واكرام عاوتاني راه كتوجدنا الشهيوات في الكوزينه. المهم تبارك الله عليكم ورمضان مبارك كريم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة، وكنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وتحياتي لكم ايها الرائعون والرائعان، ايها الرائعون عفوا والرائعات، فيما كنتم داخل الوطن وخارج ارض الوطن. المهم الاخوان، غير باش نقول لكم باللي انا ردو عفوا رمضان ماشي ديال المكله، ولكن رمضان ديال الصلاة والخشوع والتقرب من الله عز وجل والابتعاد عن المصائب والكبائر والشهادة ديال الزور والغيب والنميمة والكلام والى غير ذلك. لهذا الاخوان والاخوات، هذا رمضان ان شاء الله غادي نبارطاجيوها معكم واحد الحلة زوينة وجديدة والطاقة positive. انا والسي عمران واكرام غندوزو شي رمضان ان شاء الله زوين معكم الاخوان. واللي شاف الفيديو يعطينا like و partage، ودائما وابدا الله يخليكم لينا المتابعين والله يحفظكم لينا. يلا الحباب خليكم معنا. شنو كتوجدنا ماماك؟ شنو كتوجدنا ماماك؟ فطر والفطر والفطر والفطر. المهم الاخوان، let's go. زيد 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 زيد، يش لي بيديش بيش بيش بي. المهم الاخوان، دابا حنايا غتشوفوا اكرام شنو وجد لنا. صراحة النهار الاول، الاخوان، قولوا لنا كيف جاكم النهار الاول، واش فيكم شي جوع ولا ما فيكم شي. المهم اجيو تشوفوا، اجيو. كما الحباب، كما كتشوفوا هنا الطبيصل الاول ديال التمر، الطبسيل الثاني ديال التمر، وهادو القنينطات ديال الجبن، وهادو البريوات ديال اللوز، وهنايا الاخوان عندنا البريوات ديال الدجاج، تبارك الله عليها. عفوا، ماشي ديال الدجاج، هادو البريوات ديال الحوت. وهنايا الاخوان ما عرفناش شنو غتعدلنا هنايا. شنو غتعدلنا هنايا اكرام؟ وان غادي نعدلنا فيهم les tartes حلوين. المهم هي عاد عمرنا مزيان، وديك الساعة غادي نبارطاجيهم معكم. كما كتشوفوا هنا عندنا جوج جوج جوج، صافي الاخوان. المهم الاخوان، بلاتي نحيدو هادون هنايا، نديرو الطبسيل هذا فوق هذا، ندفعو هذا هنايا، حيت انا كنصور غير بوحدي. ندفعو هنا ونشوفو شنو عندنا هنا في هاد ال air fryer هنايا. اجي زيد انت هنايا و air fryer، air fryer، 1 2 3. شنو هنا مكتوبة هنايا؟ tower tower tower. يا الاخوان المهم كما كتشوفوا الاخوان ديالنا، هادو اللي عندنا هنايا هادو بالكفته وهادو بالكبده. المهم الاخوان، زعما الصراحة تبارك الله على اكرام. نتوما كتعرفوا اكرام ماشي اول مرة ولا اخر مره، اكرام كان معروفة كتعمل الشهيوات وكانت كتبرعنا. وها هنايا عندنا هنايا عاوتاني بريوات ديال الحوت، هاد المسائل. المهم نتوما كتعرفوا الاخوان. المهم نرجعوا على المسائل ديالها داخل كيف كانت. هاد ال air fryer صراحة الاخوان، والله الا كتفوك، والله الا كتفوك ديال بصح. كنصحكم انكم تجيبوها. هذه هي الفران، صالحه للدجاج، للحوت، صالحه لاي حاجة كتعملوا فيها. هانتوما الاخوان، ها الملاوي، ايه هي الدقيق، ايه هي الدقيق. المهم تتكيو على هذا ال air fryer، نرجع تكي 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 يا اكرام تكي، اي داك يعطيك الصحه. هانتوما الاخوان باش تشوفوها انها خدامه، ها هي كتكون خدامه كتشعل الضوء خضر، ملي كتوقف كتشعل الضوء احمر. المهم تيطيب هادشي هذا كاع، من ديك الساعة نبارطاجيو معكم المسائل مع الفطور. يلا الاخوان تبارك الله عليكم. دير با. Ne. ها. ننامي. نامي. ونادي الله. نامي نامي يا بابا. نادي نانا. ها. نادي نانا الككح. هايديك عاد وسخ المنطيل ياك، وسخ مع راسك، يلا وسختي كلشي. لا ناني كاكو. ها. نعم. نيهام كلشي ديالك. هذا هذا هذا. كلشي ديالك يا بابا. هذا ديالك. هذا هذا نامي. شوف ما كتشوفوا الاخوان، شوفوا على سوبيره. كما كتشوفوا هنايا كاين هنايا الملوي. هنا الملاوي، هنا هما هنايا البريوات، هنايا كلشي، هنايا المسائل ديالنا ها هي كاملين. سي عمران هو كيتخير. نامي. نامي يا بابا، كلشي ديالك نامي، برافو البطل. المهم الاخوان ديالنا، هنايا عندنا الحريره، هاد السوبيره هادي، هاد السوبيره يلا شريتها هادي واحد، المهم واحد 3 ايام، 35 الف فرنك. المسائل ديالها كيجيو فحال هيدا، الطباصل ديالها، الزليف ديالها. المغرب باقي لها 10 دقائق، غنستناو 10 دقائق ونكملوا معكم ال vlog ديالنا. والاخوان دابا نتوما كتعرفوا، دابا حنا غير جوج بينا انا واكرام، ما كناكلوش بزاف، كناكلو غير شي حاجه. مع خرجنا تلامط تصبنوا راهم عاوتاني كينشفوا، بحال والو نجيبهم دابا شويه، وفحال والو نجيبهم تنغداو ونجبدوهم. المهم حنايا مع الوقت. المهم الحباب، تبارك الله عليكم، احنا رجعنا معكم انا والسي عمران واكرام. اول فطور معنا كنبارطاجيو معكم اول فطور. صراحة النهار الاول كيجوز شويه قاصح، والحمد لله ملي كيجوز رمضان ملي كيكون في برودة ما كتحسش برمضان، فهمت؟ والله ما كتحس به. على العكس كنا كندوزو الايام د رمضان في السخانه في شهر 7 8 9، تبارك الله كان كيجوز قاصح بزاف، الحرارة كتحرق تبارك الله وانت صايم، وزيد ديال العوامل كتخلي انك دائما رمضان كيأثر عليك. ولكن الحمد لله دابا بخير وعلى خير، كندوزو رمضان مزيانين. واليوم النهار الاول ديال رمضان بارطاجينا معكم انا والسي عمران واكرام. المهم اخوتي سمحوا لنا ان كنبارطاجيو معكم الفطور ديالنا المتواضع البسيط جدا. المهم نفطروا ومن بعد غادي نكملوا معكم الفيديو ديالنا. تهلاو. ها؟ اش كدير؟ تح تح. هات هرسه بابا، هرسه. ها؟ هتهرسه. ها ها. تا. تا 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 تا. يا تا. ضرب ضرب بريوه، ضرب. ها؟ ضرب القنينطاس، ضرب، ماشي ضربهم، ماشي ضربهم، ضربهم الطرشه، كولهم كولهم. ها. نمني يا بابا نمني. شبعان. المهم الحباب، ماما. من بعد ما فطرنا، ها انتم كتشوفوا الاخوان فطرنا، والله العظيم عرفتي كلينا غير بريوات والقنينطه بالدجاج والحوت، والبريوات الدجاج والحوت، صافي والله العظيم شي حاجة د الحريره. المهم انايا خصكم تعرفوا واحد الحاجة الاخوان، الحريره ما يمكنش يشرب الحريره بلا خل، لان الخل هو الراعي الرسمي ديالي انا الحريره. ما يمكن لينا المسائل حتى هما راهما بقات غير واحدة بقى كيلعب فيها عمران. هادشي اللي كاين الاخوان. بابا. المهم الحباب، من بعد ما فطرنا وسالينا وفرقنا الصيام، الله يتقبل منا الصيام والقيام يا رب العالمين. المهم حبيت انني نبارطاجي معكم واحد البياسه مزيونه صراحة اللي ولا كلشي كيستعملها، وانا حبيت انني نجيبها لاكرام من الدار باش تبقى يعني طيب فيها. هاد البياسه سميتها air fryer، هاد البياسه سميتها air fryer. صراحة كتعدل فيها اللي بغيتي، والثمن ديالها راه معروف في السوق. ممكن انك تحمر فيها الدجاج، تعدل فيها الحوت، تقلي فيها البطاطا، تعدل فيها البريواس، تعدل فيها شي حاجة. وادا. سي عمران محيح الدنيا. وادا. المهم هضر معاهم بابا، قول لهم ديروا j'aime وبارطاجيو. حيد الشعور ديالك، حيد، اجي اجي، حيد هيدا، حيد هيدا بابا، برافو، خليك هيداك. يلا سكوت باش نهضر مع الناس، وديك ساعتين نهضروا انا وياك، صافي يا با ديالي. حيت دابا انا من بعد دابا بابا هي الاولى تجي. الضو هاتي شوف بابا، ها نحيدو هذه. هذه الاخوان. هذه الاخوان صراحة هي واخا انا نعطيها لك با، نعطيها هذه اخوتي العزاز، ممكن تعدل فيها اي حاجة. المهم نتوما تبارك الله عليكم عارفين شنو تعملوا فيها، عملوا فيها الدجاج، عملوا فيها كل شيء، عملوا فيها الحوت، عملوا فيها البغرير، عملوا فيها عمران بلاتي بابا. المهم الاخوان قلت لكم هذه عملوا فيها الدجاج، عملوا فيها الفريت، عملوا فيها البريوات، عملوا فيها اي حاجة. عرفتي علاش؟ هادشي اليوم انتم كتعرفوا ملي كتكون المراة ما عندهاش الوقت بزاف. بعدا. الله يحسن لهم العون النساء ديالنا، والله يسمح لنا من الوالدين. مع اكرام pauvre كانت خدامه، جات مع حتى شي 4:30 ناضت ولا وجدت البريوات، وجدت هادي، وجدت هادي. المهم كان الفطور ديالنا بسيط خفيف ظريف. والله عز وجل كيقول: ولا تسرفوا ولا تبذروا، يعني المسرفين كانوا اخوان الشياطين. فالانسان يعمل داك الشيء اللي قسم الله وداك الشيء اللي غادي ياكل وصافي فقط، لا اقل ولا اكثر. المهم الاخوان ديالنا، تبارك الله عليكم. وانا قلت لكم هذه البياسه هذه سميتها air fryer. air fryer راه معروفه، وانا حبيت انني نجيبها الاكرام باش كيتسمى غتوجد بها. هذه فيها الفران، فيها كلشي، احسن من ديك الفريت. كتعدل فيها البطاطا، كتعمل فيها الفريت، كتعمل فيها المهم جميع الحاجات ديال الطيب كتعملها فيها. صراحة كنصحكم انكم تجيبوها حيت واعرة بزاف. كاين البياسه هذه، كاين البياسه اللي كبيرة عليها، وكاين اللي moyenne. المهم كاين هما فيهم des tailles. يلا الاخوان ديالنا، تبارك الله عليكم. دابا غادي نمشيو للجامع، غادي نصليو التراويح. تبارك الله عليكم ونتلاقاو غدا ان شاء الله. غدا غيكونوا معنا الضياف. Peace ليكم، تهلاو في راسكم. يلا نمشيو للجامع. يلا من بعد ما فطرنا وسالينا، غادي نخرج واحد الباسيو وغادي ندخلو طلامط. انا الطلامط دابا تصبنوا الطلامط. كتعرف عمران كيكون في وسط الصاله كيرون الدنيا، عرفتي؟ ما كاين لك عقلب عقلب عقلب. فاليوم النهار الاول في رمضان، الانسان عاوتاني المهم كيدور بالدار، كيدور بالحالة وكيشوف ديك الشيء. يا سلام. المهم خليكم معنا. يلا غتمشي معايا. الصنداله ودير الطربوش ديالك. لا، قلب قلب، لبس الطربوش. ها نسينا مزيان، ونجيبو الطلامط ديالنا ونجيبو لاسي نمشي. Bye bye. بابا يا دودو. يلا شحال دودو. يلا بابا، زيد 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 زيد. هاتي نصوروا هذا المنظر هذا من برا. بلاتي، شوف شوف. يا ادم. فين ادم؟ بابا. ادم، اجي بابا. ادم ادم. فين ادم؟ هيا ادم. هم؟ هو ادم. ادم. يلا بابا، يلا انا نطلع نجيبو الطلامط ديالنا ونجيو. يلا اجي، يلا اجي. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المهم اخوتي، حنايا نصليو هنايا في الزنقة على برا، داخل الدنيا عامره، صليناها على برا. برودة تبارك الله، السميقلي ديال البرودة تبارك الله برا. عرفتي الاخوان، الله يما تقبل. المهم صلينا الصدر الركعات، بقاو جوج، غندخلوا للجامع لداخل، تندخل للجامع لداخل ونصليهم، غادي نكمل معكم فيديو. الاخوان الحمد لله، من بعد ما فطرنا وسالينا، الحمد لله النهار الاول في رمضان جاز مزيان. خرجنا صلينا العشاء، صلينا التراويح. الله العظيم، اللهم لك الحمد، النهار الاول داز مزيان. ديك لا محسنة كلا. ديك لا وستيك لا. ما كاينش الضوء هنايا والو. شوف الضوء ما كاينش هنايا، على داك الشيء غنعملو هاي. واش فيها؟ كيف زاد ذاك النهار الاول في رمضان؟ واعر. بصح. الحمد لله يا رب. ناضي كناضي. ناضي. الحمد لله. النهار الاخر. الله يلا بخير بالله. خاطر علينا بنادم. خاطر علينا بنادم وحنا بخير. حنا بخير. الاخوان ديالنا، تحياتي لكم وعواشركم مبروكه، وخلى لكم الصحة والسلامة والعلماء، واللي في النية ديالو شي حاجة الله يحققها له. الله يحققها. ايوا صافي. يلا. المهم بعد النهار الاولي في رمضان، بعد ما فطرنا صلينا ما كتب الله. الحمد لله. المهم اليوم بارطاجينا النهار كامل من الفطور حتى مورا العشاء. وحنا غنضربوا pastry هيدا عاوتاني، نهضموا ديك الماكله اللي كليناها نهضموها. وتبارك الله دابا عرفتي، يلا كتأذن المغرب كتأذن العشاء، خاصك تفطر، تسالي المغرب بالفطور. والعشاء. تسالي بالفطور، مشي للجامع direct. الحمد لله. الحمد لله على كل حال. يلا الاخوان ديالنا، المهم تبارك الله عليكم، خليكم معنا، peace ليكم.